أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله. لا إله إلا الله سبحان الحليم. لا إله إلا الله سبحان العزيز. لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله. لا إله إلا الله سبحان الحليم. لا إله إلا الله سبحان العزيز. لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله. لا إله إلا الله سبحان الحليم. لا إله إلا الله سبحان العزيز. لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله. لا إله إلا الله سبحان الحليم. لا إله إلا الله سبحان العزيز. لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله. لا إله إلا الله سبحان الحليم. لا إله إلا الله سبحان العزيز. لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله. لا إله إلا الله سبحان الحليم. لا إله إلا الله سبحان العزيز. لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله. لا إله إلا الله سبحان الحليم. لا إله إلا الله سبحان العزيز. لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله. لا إله إلا الله سبحان الحليم. لا إله إلا الله سبحان العزيز. لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله. لا إله إلا الله سبحان الحليم. لا إله إلا الله سبحان العزيز. لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله. لا إله إلا الله سبحان الحليم. لا إله إلا الله سبحان العزيز. لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله. لا إله إلا الله سبحان الحليم.
لا إله إلا الله سبحان العزيز لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله لا إله إلا الله سبحان الحليم لا إله إلا الله سبحان العزيز لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله لا إله إلا الله سبحان الحليم لا إله إلا الله سبحان العزيز لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله لا إله إلا الله سبحان الحليم لا إله إلا الله سبحان العزيز لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله لا إله إلا الله سبحان الحليم لا إله إلا الله سبحان العزيز لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله لا إله إلا الله سبحان الحليم لا إله إلا الله سبحان العزيز لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله لا إله إلا الله سبحان الحليم لا إله إلا الله سبحان العزيز لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله لا إله إلا الله سبحان الحليم لا إله إلا الله سبحان العزيز لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله لا إله إلا الله سبحان الحليم لا إله إلا الله سبحان العزيز لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله لا إله إلا الله سبحان الحليم لا إله إلا الله سبحان العزيز لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله لا إله إلا الله سبحان الحليم لا إله إلا الله سبحان العزيز لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله لا إله إلا الله سبحان الحليم
لا إله إلا الله سبحان العزيز لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله لا إله إلا الله سبحان الحليم لا إله إلا الله سبحان العزيز لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله لا إله إلا الله سبحان الحليم لا إله إلا الله سبحان العزيز لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله لا إله إلا الله سبحان الحليم لا إله إلا الله سبحان العزيز لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله لا إله إلا الله سبحان الحليم لا إله إلا الله سبحان العزيز لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله لا إله إلا الله سبحان الحليم لا إله إلا الله سبحان العزيز لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله لا إله إلا الله سبحان الحليم لا إله إلا الله سبحان العزيز لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله لا إله إلا الله سبحان الحليم لا إله إلا الله سبحان العزيز لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله لا إله إلا الله سبحان الحليم لا إله إلا الله سبحان العزيز لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله لا إله إلا الله سبحان الحليم لا إله إلا الله سبحان العزيز لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله لا إله إلا الله سبحان الحليم لا إله إلا الله سبحان العزيز لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله لا إله إلا الله سبحان الحليم
لا إله إلا الله سبحان العزيز لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله لا إله إلا الله سبحان الحليم لا إله إلا الله سبحان العزيز لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله لا إله إلا الله سبحان الحليم لا إله إلا الله سبحان العزيز لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله لا إله إلا الله سبحان الحليم لا إله إلا الله سبحان العزيز